السلام، الحمد لله بخير، بخير الحمد لله. اش حب الخاطر؟ اش حب الخاطر؟ ها ها. انت رئيس منطقة؟ انت رئيس منطقة؟ قول لي مراجع بن نسنس، عرفتيها؟ عرفتيها؟ ايوا. فكرت بك نجري، فكرت بك نقرب ياك. ما كنفهمش الامازيغية. العربية الامازيغية ما عنديش معاها. شو قلتي لي بالعربية؟ قلت بكري شوية. دابا فهمتك. فين بيت انا هنا قريب. في ارفود. عرفت على الكره عرفتو. ايوا اش غدير؟ كنجيو نديرو السياحة فهمتيني؟ نشهرو شي حاجة اللي ما عارفيناش الناس. المغاربة اولى. راه الشاك جايب واحد الطريقة طاير. لا ماشي انا، لا شي واحد اخر قول هذاك هو انا وكنت هنا. ايوا هادشي اللي كاين. انا جيب بغيت ندير واحد البرنامج زوين نشر المنطقة. فهمتي البلان؟ عاود اللي صار على هادشي عاود جاب. كيفاش؟ مشهور بعد هذا. مشهور عند الكور، المغاربة مساكن ما عارفين شنو. قليل. قليل الجالية المغربية كتجي. الله اعلم. المهم انا غير خدام نشكر عليك. مرحبا مرحبا مرحبا. عندي والو. المهم قول لهم شنو كاين، قول لهم راه جاب النفوس في المنطقة وهذا واحد فهمتي واحد انت تبغي يستر عليك ولا عليك. انا خصني نقول اللي عليا نديرو يستر عليك. ما مرحبا مرحبا مرحبا. بنهم الماني ياك؟ الماني اللي بناهم. مرحبا. ياك. سكالي سيليست. مقابله ماشي نجوم. وهادي راه بحال الكوكيات بحال الغلاله. ها هي. وهادي راه هي غنمشيو لها. كاين ثلاثة ان شاء الله غادي نمشيو لهم وغادي نشهروهم ان شاء الله. راه في هاد اليومين تقريبا شديت الطريق 600 كيلومتر باش ضربت. الطريق خايبة عاد شوية. اش غدير اش غدير؟ طيح في الموت ولا؟ فين؟ انا ديما كنطيح انايا فهمتيني. شحال من مرة مت وحيت. اي تحياتي. الله يحفظك. بارك الله فيك. الله يكبر بك. الله يحفظك. الله يحفظك حبيبي. باش تعرفوا، شوف اي منطقة، اي منطقة واخا تبان لك صحراء راه محظيه. حنا في صحراء قاحله. غنطلع الدرون وغتشوفوا شنو كاين. اول منطقة غنصورها هي هذه، حيت هذه داروا فيها واحد الشبيك. علاش داروا فيها الشبيك؟ الله اللي كيعلم. غنمشي نصورها. شوفوا شحال ديال الحوايج كنواجه. لكن تحياتي المقدميه اللي كاينين في المغرب كامل حاضين التراب الوطني. المهم الدراري هز معايا الدرون، ها هي باغي كنسمع الموتور ديالو كيدور هنا. هز معايا pince، ما نكذبش عليكم، باش نحل داك الشبيك ونعرف شنو كاين تحت، علاش غطاو ديك البلاصة، فهمتي ال plan؟ شوف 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 كيفاش غادي، شوف كيفاش غادي الهندسة. شوف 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 ما بين حجره وحجره داير بروشون. البروشون غيعرفوها الناس ديال اللي كيخدموا الكبس. شوف مكاليه، كتسمى هذه مكاليه. ترى الحماق، انا حماقيت وحق الله. راه ملي شفتي في جوجل مابس ما تيقش بان هادشي كاين في المغرب. شوف حجره ما بين حجره وحجره. شوف الهندسة كيفاش غاده. كنديروه هكا وكنهزو كتعطينا هاد المعلمة هادي. هادي علاش الله اعلم. باب، هذا باب سادينو بالقفل، علاش سادينو الله اعلم. هذا باب في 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 باب. ناري شحال ديال البيبان كاينين هنا. غنبقاو غاديين مع هادشي. شوف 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 شوف. شكون اللي بنى هادشي؟ واحد الانسان عارف بقيمة الفلك. واو. واو خونا من البيت كيشوف فيا الشي، راه هو راه غنزوم لكم باش تعرفوا. باش تعرفوا الدراري شنو جاي معايا. جاي معايا sac à dos، ياك؟ اول مرة تشوفني بهذا ال style هذا، لان هذا العام هذا بغيت نبدا بمحتوى يكون زوين. لاحظوا معايا شنو جاي معايا. هذا شنو هو؟ هذا pince باش نفرقع هاد البلاصة هذه، ياك؟ ولكن ربما يكون شافني هو من البعيد، جبت معايا pince وكيضرب عليا من البعيد، غير باش تعرفوا ان معول. جبت معايا pince، ياك؟ ها هو كيشوف فيه بالمكبر، غندير ليه بحال هكا. علاش؟ احترام. هذا بير علاش سدوه؟ الله اللي كيعلم. كيشوف فيا، ياك ما انت مقدم. ها شي كيشوف فيا حاضر ال service، قال لي ما تهبطش هنا. شي دار بواحد الطريقة صيفطوا لي الله سبحانه وتعالى، قال لي ما تهبطش براسو هنا. يلا سير سير بحالك سير. نوريكم كيفاش داير من الفوق. سادينو بال boulon. شو كيداير من الفوق؟ شوف شوف دروج، وكتبقى هابط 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 حتى كتوصل لتحت، وسادينو بواحد الطريقة سبحان الله العظيم، بحال اللي عالمين علاش سادين بهاد الطريقة هادي، لان هذا اللي بنى هاد الشيء عارف بعلم الفلك طاقة، لان هاد البير هذا المركز ديالو مقابل واحد النجمة كتعطي الطاقة، اللي هبط هنا ليلة وحده كتشحن. شي ها انتم عالم اخر. المغرب مليء بهذا الشيء، واللي كيبقى فيه الحال بزاف. المواطنين ديال المغرب، الشعب المغربي ما عارفش هذا الشيء. شكون اللي كيجي لهذا الشيء اكثرية؟ هما الكوار، فهمتيني؟ وحنا ما عارفينش هذا الشيء. اش غنقول لك؟ ودي المنطقة الثانية هي هذه كيف ما كتشوف فيها، والمقدم حاضرين من البعيد هو هذا. شي راه كيشوفني الشي. المراقبة يا خويا، ناري. ناري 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 ناري. تتمثل 7 ديال النجوم، والبني ديالها مبني بواحد الدقة على حسب النجوم جايين دوك الابراج. هاد المدينة فيها 7 د الابراج، وتتمثل النجوم السبعة الرئيسية للجوزاء، وهو اسقاط مصغر للكوكبه، وايضا باش يراقبوا الاجرام السماوية. شوف التراث ديال بلادنا كيفاش غادا. شوف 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 شوف، هادي راه بلادي وبلادك. كيجيو النصارى كيكتشفوها، وحنا مغاربة ضايخين ما عارفينش الثقافة ديال بلادنا. هادشي كامل اللي كتشوفوه بناه واحد السيد الماني، فهمتوني كيفاش بناه؟ الله اعلم. شوف شوف شوف، طلع من هنا الرملة، شوف الرملة، شوف شوف ديما راه الموتور عاوتاني وغادي يمشي. شوف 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 فين غادي، شوف غيتقابل معايا. شوف راهو شيه غيبقى مجاري معايا 10. شوف راهو شيه مشى دابا غيدور لهاد الجهة. شوف راه غادي، راه هادشي كيف ما كتشوفوا. هاد البناية دي كاملة مبنية غير بالتبن. كنجيو هنايا كنديرو طق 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 دروج، كطلع الدروج وكطلع عاوتاني لهاد الشيء. كدير هكا وكطلع لأحسن قمة في المغرب، هي هذه. شوف هاد الشيء ما جاش وصاوبو ألماني، على صاوبو لأن عارف المغرب مملكة شريفة، وعارف بأن الطاقة اللي في المغرب ما كايناش في حتى شي طاقة في العالم. هاد المركز هاد اللي كتشوفوه بناية، علاش تبنى؟ تبنى على أساس بأن هنا راه كاين واحد الطاقة حسيت بها ما عمري ما حسيت بها في حياتي، والله العلي العظيم ما عمري ما عييت في حياتي، اقسم لكم بالله كنحس بالجسم ديالي، المسامات ديال الجسم ديالي قسما بالله لا كتستوعب معايا، فهمتيني؟ كنتشحن. هذا المركز هذا اللي كتشوفوه تبنى ماشي ديكور. دابا هاد البلاصة هادي كيف ما كتشوفوا، ها انت طلعت من هنا ياك، الدروج هو هذا ياك، كطلع كدير هكا. هادي ماشي الدروج تسالى، هنا ما كيسالاش الدروج، كدير بحال هكا درجه، كندير لها هكا، كنوقف ياك، كندور هكا، كنجلس هكا ياك، وكنشوف في هذا المكان بحال هكا، شي بحال هكا كنشوف هذا المكان هذا. ربما تكون واحد الطاقة كتخرج من هنا، ربما تكون خلق الله واحد النجمة. كنحس براسي تشحنت. شوف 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 هنا واحد الطاقة كتقابل معها وانت جالس هكا، كتحس براسك كتشحن. ولكن حنا شعب المغربي ماشي ما كنعرفوش الثقافة ديالنا، ما باغيش ندير واحد مجهود نعرفوا اراضينا. تخيل معايا الماني، طالياني، فرنساوي، اسرائيلي، اي بلاد عارف علينا واحد المعلومات حنا ما عارفينش على راسنا، وحنا تابعين غير ما عاودي. خليني ساكت، يلا نكملوا باش نشوفوا منطقة التعلية. والله ما والله ما نقطع الفيديو بالرب، غنخلي مو هكا هكا. ندوزو من هنا. شتا شوف الرق زطق، غندوزو من هنا. شوف شتا معبوره كدير هكا، شوف كتافك ما كيدوزوش. شتا والله لا دزتي بالرب. ولكن الا درتي هكا غدوز. شوف كتافي تطراساو. هذا ربما يكون بير شي، ربما يكون بير وتسد. بان لي واحد الباب لهيها، غنمشي نشوفو. اقسم لك بالله العلي العظيم الا كنحس براسي بواحد الكوكب ما كاينش. شو سبحان الله، طاح لي التليفون ياك، ما عرفتش فين طاح، ولكن الحمد لله، الحمد لله على كل حال. عالم خور هنا والله. كيشوف فيا مسكين شي دار بيديه. دقيقة دقيقة. ها هي بلاصة زوينة. كيفاش واحد ألماني زار المغرب وعرف المغرب بأنه عنده طاقة قوية، وشكون اللي عطاه الحق يبني هاد الأبراج؟ ثلاثة البروج ياك، ثلاثة الأبراج بناهم. البرج الأول اللي مشينا ليه داير بحال الغلالة، البرج الثاني داير بحال شي متاهة بحال الحبس، البرج الثالث داير بحال الدروج. ها هو شتيه. غنقول لك كيفاش علاش تبناو هاد الدروج بحال هكا، علاش تبناو هاد الدروج. واو شو شو ناسيونال جيوغرافيك اصاحبي، والله حتى ناسيونال جيوغرافيك. شوف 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 شوف، كدير خطوة بحال هكا ياك، كتبقى غادي. شوف فين طالع، شوف شوف ها هو جاي اعلى قمة. انا نتبت قبل ما يدوي وندوي انا. كيفاش تبناو هادو؟ السلام عليكم. كيفاش تبناو هادو؟ كيفاش تبناو هادو؟ ها؟ شكون اللي بناهم؟ شكون؟ هانس إيرفورت. شكون هانس إيرفورت؟ واحد ألماني. ماشي مواطن مغربي. لا ألماني. والهندسة كيفاش دايرة الله أعلم. الله أعلم. كيفاش عطاه خاطر يبني هذا الشيء؟ الله اللي كيعلم. سبحان الله العظيم. نقدر نطلع؟ لا ماشي مشكل. عندك صافي. كدير هكا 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 هكا، كتم طالع كطلع. ناري ناري ناري، الا ما عندك السفل ما تقدرش تطلع، خاص تكون عندك واحد القوة بدنية. نتبتو فهمتيني باش ما تبقاش جاري معايا. شوف الرق راق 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 راق. شوف واو، غنطلع حتى الفوق ندير لكم الدرون. باغي ندير لكم الدرون ولكن حاضني من البعيد. اي بلاصة حاضيها واحد قيل معايا هكا ياك. هذا بير تسدوه حتى هو، كتوقف ياك بحال هكا هكا، وكدير هكا وكتطور. راه كيروندي ديال السربي الشيه، راه هو الشيه كذا في التليفون الشيه. واحد الطاقة يا خويا كاينه هنايا، ما عرفتهاش يا خويا. شوف دير رجلك هكا مشيتي، شا هكا مشيتي، الله يرحمك غتبقى غادي بحال مونينيكس، فهمتيني؟ دك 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 دك، الله يرحمك. يلا الدراري، اخر حاجة اكتشفناها هذا مقدم قاصح، شوفوني كيشوف فيه شي شي هاد البلاصة دي كاملة، فهمتيني؟ محسوبة على شافني شفت فيه، ما خصنيش نبان هابط. الدوخه ناري الدوخه، ها تبي تشوف الدوخه؟ شوف شوف هنا ندورو لآخر دورة ونشوف حالنا. شوف السراجم اللي كاينين هنا. باينة ديك البلاصة اللي سدينا، داك البير اللي فيه الحمر، باينة كتهبط شي متاهه، كاينه شي متاهه لتحت. علاش كيسدو هاد الشيء؟ الله اعلم، ما عرفتش اخويا، والله ما عرفت. هادشي كيحمق ناري. شوف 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 هادشي، هاد المتاهة هادي، هادشي كامل غادي نرجع ليه بالليل، والله تغرجع ليه بالليل بالله، وغنصور به على خاطري. شوف الراق ياك، شو على ديكور طن، شوفوا طن. ري واحد الطاقة كاينة خطيرة.